نظم المقدمة الآجرومية للعلامة محمد بن آب القلاوي التواتي. قال ابن آب واسمه محمد، الله في كل الأمور أحمد، مصليا على الرسول المنتقى وآله وصحبه ذوي التقى. وبعد فالقصد بذا الموهوم تسهيل منثور ابن آجروم، لمن أراد حفظه وعاسر عليه أن يحفظ ما قد نثرا. والله أستعين في كل عمل، إليه قصدي وعليه المتكل. باب الكلام. إن الكلام عندنا فلتستمع، لفظ مركب مفيد قد وضع، أقسامه التي عليها يبنى اسم وفعل ثم حرف معنى. فالاسم بالخفض وبالتنوين أو دخول اليعراف فاقف ما قفوا. وبحروف الجر وهي من وعن وفي ورب والباء وعلى، والكاف واللام وواو والتاء ومذ ومنذ ولعل حتى. والفعل بالسين وسوف وبقد فاعلم وتالتأنيث ميزه ورد. والحرف يعرف بأن لا يقبل لاسم ولا فعل دليلا كابلا. باب الإعراب. الإعراب تغيير أواخر الكلم تقديرا أو لفظا فذا الحد اغتنم. وذلك التغيير للاضطراب عوامل تدخل للإعراب. أقسامه أربعة تؤم، رفع ونصب ثم خفض جزم. فالأولان دون ريب واقع في الاسم والفعل المضارع معا. فالاسم قد خصص بالجر كما قد خصص الفعل بجزم فاعلما. باب علامات الرفع. ضم وواو آلف والنون علامة الرفع بها تكون. فارفع بضم مفرد الأسماء كجاء زيد صاحب العلاء. وارفع به الجمع المكسر وما جميع من مؤنث فسالما. كذا المضارع الذي لم يتصل شيء به كيهتدي وكيصل. وارفع بواو خمسة أبوك أخوك ذو مال حموك فوكا. وهكذا الجمع الصحيح فاعرف ورفع ما ثنيته بالآلف. وارفع بنون يفعلان يفعلون وتفعلان تفعلين تفعلون. باب علامات النصب. علامة النصب لها كن محصيا، الفتح والأليف والكسر ويا. وحذف نون فالذي الفتح به علامة يذنها لنصبه. مكسر الجموع ثم المفرد ثم المضارع الذي كتسعد. بالآلف الخمسة نصبها التزم. وانصب بكسر جمع تأنيث سلم. واعلم بأن الجمع والمثنى نصبوهما بالياء حيث عنا. والخمسة الأفعال نصبها ثبت بحذف نونها إذا ما نوصبت. باب علامات الخفض.
علامة الخفض التي بها يفي كسر وياء ثم فتح فاقتفي، فالخفض بالكسر لمفرد وفاء وجمع تكسير إذا من صارفا، وجمع تأنيث سليم المبنى واخفض بياء يا أخي المثنى، والجمع والخمسة فاعرف واعترف واخفض بفتح كل ما لا ينصرف. باب علامات الجزم. إن السكون يا ذوي الأذهان والحذف للجزم علامتان، فاجزم بتسكين مضارعا أتى صحيح الآخر كلم يقم فتى، واجزم بحذف ما اكتسعت لا آخره والخمسة الأفعالا. باب قسمة الأفعال وأحكامها. وهي ثلاثة مضي قد خلا وفعل أمر ومضارع على، فالماضي مفتوح الأخير أبدا والأمر بالجزم لدى البعض ارتدى، ثم المضارع الذي في صدره إحدى زوائدين أي تفجره، وحكمه الرفع إذا يجرد من ناصب وجازم كتسعد. باب نواصب المضارع. ونصبه بأن ولن إذن وكي ولام كي لام الجحود يا أخي، كذاك حتى والجواب بالفاء والواو ثم أو رزقت اللطفا. باب جوازم المضارع. وجزمه إذا أردت الجزم بلم ولما وألم ألما، ولام الأمر والدعاء ثم لا في النهي والدعاء نلت الآملا، وإن وما ومن وأنا مهما أي متى أيان أين إما، وحيث ما وكيف ما ثم إذا في الشعر لا في النثر فدر المأخذا. المرفوعات من الأسماء. باب الفاعل. الفاعل ارفع وهو ما قد أسند إليه فعل قبله قد وجدا، وظاهرا يأتي ويأتي مضمرا كاصطاد زيد واشتريت أعفرا. باب النائب عن الفاعل. إذا حذفت في الكلام فاعلا مختصرا أو مبهما أو جاهلا، فأوجب التأخير للمفعول به والرفع حيث ناب عنه فانتبه، فأول الفعل اضمما وكسر ما قبيل آخر المضي حوتما، وما قبيل آخر المضارع يجيب فتحه بلا منازع، وظاهرا ومضمرا أيضا ثبت كأكرمت هند وهند ضربت. باب المبتدأ والخبر. المبتدأ اسم من عوامل سلم لفظية وهو برفع قد وسم، وظاهرا يأتي ويأتي مضمرا كالقول يستقباح وهو مفترى، والخبر الاسم الذي قد أسند إليه وارتفاعه الزم أبدا، ومفردا يأتي وغير مفرد، فأول النحو سعيد مهتدي، والثاني قل أربعة مجرور نحو العقوبة لمن يجور،
والظرف نحو الخير عند أهلنا والفعل مع فاعله كقولنا زيد أتى والمبتدا مع الخبر كقولهم زيد أبوه ذو بطر. باب كان وأخواتها. ورفعك الاسم ونصبك الخبر بهذه الأفعال حكم معتبر. كان وأمسى ظل بات أصبح أضحى وصار ليس مع ما بارحا. ما زال من فكا وما فتيء ما داما وما منها تصرف احكما. له بما لها ككان قائما زيد وكن برا وأصبح صائما. باب إن وأخواتها. أعمال كان عكسه لإن أن لكن ليس ولعل وكأن. تقول إن مالكا لعالم ومثله ليت الحبيب قادم. أكد بإن أن شبه بك أن لكن يا صاحي للاستدراك عن وللتمني ليت عندهم حصل وللترجي والتوقع لعل. باب ظن وأخواتها. انصب بأفعال القلوب مبتدا وخابرا وهي ظننت واجدا. رأى حسبت وجعلت زعما كذاك خلت واتخذت عالما. تقول قد ظننت زيدا صادقا في قوله وخلت عمرا حاذقا. التوابع. باب النعت. النعت قد قال ذو الألباب يتباع للمنعوت في الإعراب. كذاك في التعريف والتنكير كجاء زيد صاحب الأمير. المعرفة والنكرة. واعلم هديت الرشد أن المعرفة خمسات أشياء عند أهل المعرفة وهي الضمير ثم الاسم العالم فذو الأداة ثم الاسم المبهم. وما إلى أحد هذه الأربعة أضيف فافهم المثال واتبعه. نحو أنا وهند والغلام وذاك وابن عمنا الهمام. وإن ترى اسما شائعا في جنسه ولم يعين واحدا في نفسه فهو المنكر. ومهما تورد تقريب حده لفهم المبتدي فكل ما لآلف واللام يصلح كالفراس والغلام. باب العطف. هذا وإن العطف أيضا تابع حروفه 10 يا سامع. الواو والفا ثم أو إما وبل لكن وحتى لا وأم فجهت تنل. كجاء زيد ومحمد وقد سقيت عمرا أو سعيدا من ثمد. وقول خالد وعامر سدد ومن يتب ويستقم يلقى الرشد. باب التوكيد. ويتبع المؤكد التوكيد في رفع ونصب ثم خفض فاعرفي. كذاك في التعريف فاقف الآثار وهذه ألفاظه كما ترى. النفس والعين وكل أجمع وما لأجمع لديهم يتبع. كجاء زيد نفسه يصوم
عدول وإن قومي كلهم عدول ومر ذا بالقوم أجمعين فاحفظ مثالا حسنا مبينا. باب البدل. إذا اسم نبدل من اسم ينحل إعرابه والفعل أيضا يبدل. أقسامه 4 فإن ترد إحصاءها فاسمع لقولي تستفد. فبادل الشيء من الشيء كجاء زيد أخوك ذا سرور باهجا. وبادل البعض من الكل كمن يأكل رغيفا نصفه يعطي الثمن. وبادل اشتمال نحو راقني محمد جماله فشاقني. وبادل الغلط نحو قد ركب زيد حمارا فارسا يبغي اللعب. المنصوبات من الأسماء. باب المفعول به. مهما ترى اسما وقع الفعل به فذاك مفعول فقل بنصبه. كمثل زرت العالم الأديبا وقد ركبت الفارس النجيبا. وظاهرا يأتي ويأتي مضمرا فأول مثاله ما ذكرا. والثاني قل متصل ومنفصل كزارني أخي وإياه أصل. باب المفعول المطلق. والمصدر اسم جاء ثالثا لدى تصريف فعل وانتصابه بدا. وهو لدى كل فتى نحوي ما بين لفظي ومعنوي. فذاك ما وافق لفظ فعله كزرته زيارة لفضله. وذا موافق لمعناه بلا وفاق لفظ كفرحت جاذلا. باب الظرف. الظرف منصوب على إضمار في زمانيا مكانيا بذا يفي. أما الزماني فنحو ما ترى اليوم والليلة ثم ساحرا. وغدوة وبكرة ثم غدا حينا ووقتا آمدا وآبدا. وعتمة مساء أو صباحا فاستعمل الفكرة النجاحا. ثم المكاني مثاله اذكرا أمام قدام وخلف ووراء. وفوق تحت عند مع إزاء تلقاء ثم وهنا حذاء. باب الحال. الحال للهيئات أي لمن بهم منها مفسرا ونصبه حتم. كجاء زيد ضاحكا مبتهجا وباع عمرو الحصان مسرجا. وإنني لقيت عمرا رائدا فعل مثال واعرف المقاصدا. وكونه نكيرة يا صاحي وفضلة يجيء باتضاح. ولا يكون غالبا ذو الحال إلا معرفا في الاستعمال. باب التمييز. اسم مبين لما قد انبهم من الذوات باسم تمييز مسم. فانصب وقل قد طاب زيد نفسا ولي عليه 40 فلسا. وخالد أكرام من عمرو أبا وكونه نكيرة قد واجبا. باب الاستثناء.
إلا وغير وسوى سواء خلا عدا وحاش الاستثناء حوى إذا الكلام تم وهو موجب فما أتى من بعد إلا ينصب تقول قام القوم إلا عمرا وقد أتاني الناس إلا بكرا وإن بنفي وتمام حليا فأبدلوا بالنصب جئ مستثنيا كلم يقم أحد إلا صالح أو صالحا فهو لذين صالح أو كان ناقصا فأعربه على حساب ما يجيء فيه العمل كما هدى إلا محمد وما عبدت إلا الله فاطر السماء وهل يلوذ العبد يوم الحشر إلا بأحمد شفيع البشر وحكم ما استثنته غير سوى سواء أن يجر لا سوى وانصب أو اجرر ما بحاشا وعدا خلا قد استثنيته معتقدا في حالة النصب بها الفعلية وحالة الجر بها الحرفية تقول قام القوم حاشا جعفرا أو جعفر فقس لكيما تغفرا باب لا انصب بلا منكرا متصلا من غير تنوين إذا أفردت لا تقول لا إيمان للمرتاب ومثله لا ريب في الكتاب ويجب التكرار والإهمال لها إذا ما واقع انفصال تقول في المثال لا في عمري شح ولا بخل إذا ما استقري وجاز إن تكررت متصلة إعمالها وأن تكون مهملة تقول لا ضد لربنا ولا ندا ومن يأتي برفع فاقبلا باب المنادى إن المنادى في الكلام ياتي 5 أنواع لدى النحاة المفرد العلام ثم الناكرة أعني بها المقصودة المشتهرة ثم تضد هذه فانتبه ثم المضاف والمشبه به فالأولان ابنيهما بالضم أو ما ينوب عنه يا ذا الفهم تقول يا شيخ ويا زهير والباقي فانصبنه لا غير باب المفعول لأجله وهو الذي جاء بيانا لسبب كينونة العميل فيه وانتصب كقمت إجلالا لهذا الحبر وزرت أحمد ابتغاء البر باب المفعول معه وهو اسم انتصاب بعد واوي معية في قول كل راوي نحو أتى الأمير والجيش قبا وسار زيد والطريق هاربا المخفوضات من الأسماء باب الإضافة الخفض بالحرف وبالإضافة كمثل زرت ابن أبي قحافة نعم وبالتبعية التي خلت وقررت أبوابها وفصلت وما يلي المضاف باللامية في تقديره بمن وقيل أو بفي كابن استفاد قاتمين
الأمطار ونحو مكر الليل والنهار. قد تم ما أتيح لي أن أنشئه في عام 20,100 بحمد ربنا وحسن عونه ورفده وفضله ومنه، منظومة رائقة الألفاظ فكل ما حوته ذا استحفاظ، جعلها الله لكل مبتدئ دائمة النفع بحب أحمد. صلى عليه ربنا وسلم وآله وصحبه تكرما.